خميس هو يعني لقينا له وقنع بيها وكيفت بيه والله، قلنا هاي هي، ما صدقنا راح نزوجه ومكيفين بيه. أشوف ولده عبالي ألحق أشوف ولده. اجوا قالوا لي مات. قلت لهم بدل ما زفه راح أزف أني زفة ثانية، بس زفته تختلف، ما متحضرت لها. زفة مو على البال أبد والله، زفته مو هاي اللي أتوقعها. زفيته، حطينا له، اشترينا له فرشة ولفينا بيها، زفيناه عريس، بس للنجف وديناه. راحة بلا رجعة، هاي راحة. أنا عبالي أزفه وأجيب البيتي، بس زفيته هناك وعفته وجيت مو بيدي والله. هاي زفتك بالأسود، لابسين أسود ونلطم عليك، هاي الزفة مالتك. غرفته ما أقدر أطب لها والله. صعدت الصبح من حرقة قلبي وقفت يم الباب ورجعت. أنت اللي قتلته، سهل عليك تفقد ابنك؟ لو ابنك هذا ما شق قلبك، ما هدم حيلك. أقول له ليش أذاك؟ ضربك؟ ضرب أحد من ولدك؟ حكى عليك؟ سمعت حكاية من عنده؟ تو دخل وهو يعرفه ابنه، لأنه هو يمشي ويا أبوه دائما، يروح للبناية مالتنا اللي بصفه. والله كل شيء أتنازل عنه بسبيل أحصل ولدي. الحياة يعني ما تشترى، الحياة حياة ما تشترى، صعب واحد يشتري له حياة ويخليها لابنه اللي يموت. ابننا راح انتهى، بس ابنهم بعده عايش، بس الله لا يهنيه بعيشته. ما تنازل عن حق ابني، خاف عندهم امل، امه، اخته، زوجته تقول ايه راح تتنازل ونفصل. لا، احنا عندنا خير من الله، ما نريد الفصل، واني ابد ما اتنازل، ما اتنازل عن حق ابني، واطالب بالاعدام، لان هذه جريمه وهو كل شيء ما مسوي ومخططي لها. اللي يضرب ويرجع مره ثانيه هذه ضربه، هاي مشاجره، بس يرجع عليه ويقضي على حياته، لا، هذا قتل متعمد مع سبق الإصرار. لا يسووها غير قانون، لا يحولوها، لا، مبينة هذه، الكل شافوها، واكو محامين قالوا هذا قتل متعمد. وروح ابني مات ودعت وليداتي لما طيهم البنايه كلها وما ميت ابني. انا هنيالي ايش وداني وخابروني ورحت ليش؟ استدرجوني، تعال ابو امجد، وهو ما عندي سوء فهم وياه ابدا، كل العالم تشهد ابدا، صباح الخير مساء الخير يوميه وكذا، ما عندنا اي شيء، لان هو قاعد يبني بصفنا واحنا هم اللي قدام عندنا عقار جاي نبني به اي سوء. قلت له ابني ببلاش، ضربته مره عوفه، ضربتوه ليش تتجرى تمثل بي تدوس على راسه؟ وخطبت له يوم الخميس بالليل، كيف بي اريد ازوجه، قال يلا هسه بابا لا تزوجني طبيه مثلي. قلت له خوش، لقينا له يوم الخميس بالليل، خطبت له الجمعه افارق الحياه. حسبي الله ونعم الوكيل بهم المجرمين. المسافه شقد اللي هي صارت مشكله عليها؟ مسافة صغيرة كلش، يعني ما تسوى حتى المشكلة، ممكن 5 سنتيم أو هيك شيء. كانوا هم متجاوزين على أرضنا 5 سنتيم. وبعدين من قسناها يمكن طلعت أكثر من 5 سنتيم، هم متجاوزين على أرضنا اللي هي طابو الصرف، بناية تجارية طابو الصرف، هم متجاوزين عليها وماخذين من عندها مساحة. فقالوا تعال حتى نتفاهم. من رحنا هناك يعني الحكي اختلف، مو ما كانوا نيتهم تفاهم. لا، كانت نيتهم مشاجرة يريدون يسوونها، أو يعني جوز حتى متحضرين للقتل. احنا بس انا ووالدي كنا هناك وكان عددهم كلش كبير، وصار دفعوا والدي، ضربوا والدي. من ضربوا والدي انا بديت ادافع عني، عن نفسي وعن والدي، بديت ادفعهم، اريدهم بس يبتعدون عنا حتى نخلص منهم، نريد نخلص حتى. انتوا لوحدكم اثنين بس؟ اي نعم، كنا وحدنا بس انا ووالدي. انتوا رايحين يعني تتفاهمون وياهم لان اي المفروض انه رايحين نتفاهم، بس ما كانت نيتهم تفاهم. بدأت الدراجات اللي هم منهم وبيهم، مثل ما موضح بالتصوير، بدأت تطوق الدراجات من عندهم، عددهم بدأ يكثر، شايلين تواتي وبواري، كروكه، طابوق، كل شيء انت استخدموه. شلون انضربت؟ انا بديت ادافع عن والدي، قلت لك شالوا الكرك يركضون رادوا يضربون راسه، رفعت ايدي هاي انضربت هنا، عندي فطر بايدي هاي. وهمين يعني ضربة ثانية همين بالكرك، هم جاي يدافع، تعرف من يضربون ارفع ايدي، فضربت هنا وهم صار عندي كسر بايدي هنا، ورضوض بجسمي هنا، عضوني، ما اعرف متوحشين يعني مو بشر. يعني قتله مجرمين، يعني تشوفهم. بعدين شلون اجى اخوي كان فايت، يعني لان احنا بمنطقتنا شغلنا كله بالمنطقة، كان فايت من يمنا وشاف يعني ملتمين ناس يعني فمن شاف ناس ملتمه ظل يباوع، ما يدري حتى بالمشكلة شنو، يعني حتى بالتصوير واضح ظل يباوع يمنا ويسرى، ما يعرف شنو صاير. فهو واقف وواحد ضربه براسه بالكرك هنا، شبه وقع، رجع الثاني ضربه مرتين ثلاثة ما ادري بيمن، آلة حادة ما ادري شنو، كمل عليه. يعني واضح التصوير كلش واضح، اكثر من ضربه على راسه. انت من شفت اخوك انضرب وابوك انضرب، شنو ردة فعلك؟ ضليت خايف عليهم، ما اقدر اوصل له، لان اخوي كان بكان، ويعني ومشاجره هم يعني ويا والدي بكان، ركضت على والدي لان كرك ورادوا يضربوه على راسه، ركضت عليه رت بس خلص والدي، ما ادري باخوي راح ينضرب يعني. فحد ما رجعت لاخوي لقيته بالقاع.